2020 29/2 صبات الخلاني. ذاك ابو الشغل باعوا. يا ابن الكلب. هذا ابو الشغل. هذا ابو الشغل يرمي حي بن طهران. بس هذا اليوم؟ ها؟ بس هو هذا؟ لا ثلاثة وقعوا هسه. ثلاثة بس ايش دام؟ ما كنت مستعطى؟ ما؟ بس لا نبض ما عاد ما تنبض عاد. هذا شهيد. شهيد استوى طه قبل شوي.